السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير في تمام الصحة والعافيه. مرحبا بكم كاملين كاملين كاملين، مرحبا بالناس اللي انضموا للقناة، ومرحبا بالناس اللي مازالين جايين، ومرحبا بالناس القدام. القناة قناتكم والدار داركم، واهلا وسهلا بكم. شكرا على المساندة وعلى التشجيعات ديالكم وعلى الدعم ديالكم ليا، شكرا على التعاليق الزوينة وعلى اللايكات وعلى المشاهده، وشكرا لكم، شكرا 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 على ال partage، وتحياتي لكم من هنا. ايها المتتبعين الاوفياء، متتبعين قناة فضاء حكيمه، اهلا وسهلا بكم كاملين كاملين كاملين. باش تكبر هاد العائلة انضموا للقناة، اللي مازال ما تابوناش يتابوني، يضغط على زر الجرس باش يوصلوا كل ما هو جديد. تحية لكم اخواني اخواتي. موضوعي اليوم وهو على خو بنات الشيفور اللي هي سعاد وسميره، لهم كل الاحترام. غادي نردوا عليه الخرجات ديالو المتتاليه. هاد يومين هو تيخرج فايض، تيخرج هيج، تيخرج مسعور. مالك حنيني؟ اش وصلك؟ شحال عطاوك باش طمعوك خواتاتك؟ اولا لو كنتي فيك ذره الرجولة كتخرج كتهضر لينا على الرجولة وعلى الشرف، بما انك كطعن في خواتاتك وكتضرب في خواتاتك وكتدافع على الكلاب اللي كانوا مزوجين بخواتاتك وبهدلوا خواتاتك وصيفطوا لك خواتاتك بجوجات، فانت عديم الرجوله، فانت ما عندكش ذره الرجوله. كان الاولى بك انت، بما انك كتخرج تضرب في لالاك حنان بانوراما اللي دافعات على خواتاتك وباستماته، اللي حاربات رغم انها في بلاد المهجر، وحاربات بكل ما اوتيت، كل ما عندها من قوه. هذيك مراة في بلاصة راجل، هذيك راجل عليك، مترجله عليك الصراحه. قال حنان بانوراما، تحياتي ليك اختي العزيزة من هنا من هذا المنبر. حنان بانوراما راجل عليك، كتخرج يا الشماته. كنتي راجل ما غتخرجش تشكر لينا المخسور وتقول لها المخسوره جيت تفك، الا بغيتي تفك عيط ليا انا في النمرة وصيفط ليا عون القضاء ويجي وانا نتفك معاك وانا اتفك منه هناك الله. هادشي على اختك، على اختك يا المشموت، على اختك يا عرة الرجال، على اختك اللحم الا خنز يهزوهم ماليه. خواتاتك اللي عيالات في بلاصة الرجاله، خواتاتك العيالات الحرات الديكورديات، خواتاتك اللي كيخدموا بشرف يعني وراسهم مرفوع، خواتاتك اللي محترمات، خواتاتك اللي ما عمرنا شفنا منهم حتى قد هكا، اللي كيدافعوا على الحق ديالهم. يا المشموت، انت دابا راجل، انت دابا راجل، نسميوك راجل اللي خارج كتضرب خواتاتك البارح. قولوا لي شحال القضية شنو فيها وشحال تعطاك، شحال تعطاك؟ لو كنتي تا راجل ما غاديش تدافع على بوكريشه، وكو كنتي راجل من اصله خواتاتك ما غيبهدلوهمش الرجالة او يبهدلوهم الشميت بحالك. كو كنتي راجل، كو كنتي راجل بالفعل، خواتاتك لا المخيسير ولا بوكريشه غيقدروا يهزوا العين في خواتاتك، غيعرفوا راه عندهم راجل في كتافهم، ولكن عرفوا راه غير الشميت اللي عندهم في كتافهم اللي هو انت. اما خوتك اخرين ما كنعرفوهمش علينا بالاحترام. بما انك خرجتي تقرعتي لينا هاد يومين، ملي كتحتاج كتولي كتبتز خواتاتك، كدير لخواتاتك الابتزاز باش يصرفوا عليك وباش يعطيوك، كتخرجك هذيك اللي عندك باش تضرب في خواتاتك. يا حسرة يا حسرة، راهم عائلتها يا حسرة. كتخرج وكتبجح بوجهك حمر وكيصفقوا لك الشمايت وكيشجعوك باش ياخذوا منك المعلومة يمشيو يخدموا بها ويقول لك تقعد جمع راسك، ديتي اكبر شمس العشيه، اصبر نعطيوك اسبوع نعطيوك اسبوعين، وهما معاك يدعموك، ايه واقفين معاك، ولكن غيسلتو بك الحصيرة ويخلوك بوحدك يا المشموت. فيق وعيق، كتضرب في خواتاتك، خواتاتك اللي لقاو الناس، لقاو الرجال كيدافعوا عليهم، ماشي بحالك يا المشموت تضرب في الخواتات ديالك وكتأيد في الشميت اللي جابوا لك خواتاتك، جراو لك على خواتاتك بولادهم، الشميت اللي ما هما فيهمش ذره الرجله، اللي كانوا دايين خواتاتك تيخدموا عليهم بكتافهم، تيخدموا في الليل وفي النهار بعرق كتافهم وتيجيبوها ليهم، ولفوا تينعسوا ويجيبوها لهم خواتاتك سخونة باردة عفوا. بغيتي انت هكاك تتبتز خواتاتك حيت ولفتيهم يخدموا عليك، ولفتي خواتاتك يصرفوا عليك، ولفتي خواتاتك يجيبوها لك ويعطيوها لك باردة، فما بقاش السكات. كنا كنحترموك، انا كنعرفك كتزبلها من شحال هادي ماشي عاد دابا. وكنعرف اسلوبك في الحوار zéro، ما كتعرفش تهضر، وكنعرف الخرجات ديالك zéro، وكنعرف انا ملي كطلع عند شي قناة ما كنحملش مو صاحب القناة يطلعك. الصراحة تقالوا اعتذر منك خديجة تيفي ماروك، لانكم عطيتوه اكثر من يستحق، لانه غدار، غدار خواتاتو المشموت، غدار خواتاتو، خرج كيطعن فيهم حيت ما عطاوهش ميمي. خواتاتك كل وحده عندها وليداتها كتصرف عليهم يا المشموت، انت راك راجل خصك تصرف على ولادك، انت اللي خصك تصرف على ولادك وتصرف على ولاد اختك اللي كيجيو يشجعوك ويصفقوا لك ويقولوا لك برافو عليك، هات المعلومة هات المعلومة، برافو عليك. اش من معلومة عندك يا المشموت؟ اش من معلومة عندك؟ فين يضرت الانسانية او الرجولة ولا الدم والاخوة اللي يخليك تموت على خواتاتك؟ ندافع على خواتاتي واخا يبقى في غير عرق تيخبط، وما نفضحش خواتاتي واخا يكونوا دايرين شي حاجة بالفعل. اما خواتاتك ما دايرين والو، تيخرجوا بالفوريه الشيفور، تيخرجوا محترمات، وتيخرجوا يخدموا على ولادهم وعيالات منهم مرا منهم راجل، الكل كيحترمهم. الا انت يا المشموت شراوك بجوج دريال، هذيك جوج دريال ما غاديش تنفعك وما غاديش تقدم داكشي اللي حطيتيه في خواتاتك يا المشموت. وفي لالاك حنان بانوراما، شتي خواتاتك لقاو حنان بانوراما ما لقاوكش انت. شتي خواتاتك الوقفة اللي واقفة معاهم حنان بانوراما وما وقفتيهاش معاهم انت خوهم يا المشموت. كتخرج تمجد لينا في الشميت اللي لاحوا لك خواتاتك، كتخرج تمجد فيهم. انا مراة وجاتني النفس على خواتاتك، انا مراة وبقى فيا الحال على دوك الكلاب، دوك الشميت اللي داروا ما بغاو في خواتاتك يا المدلول يا الشماته. ما فيكش حس ديال الرجولة، والله كون كانت فيك حس الرجولة يا ما تعطي ما تسلم عليهم ولا ديري يدك في يديهم. كون كانت فيك حس ديال الرجولة ما تخرجش ديك الخرجات ديال البارح وبعد البارح. ولينا شنو كنتي كتاكل واش كتشرب في هذاك الليل، جالس عساس في ديك المدرسة وما عرفتش شنو جالس كطحن ونايت في خواتاتك، فاتح لينا live وجالس على خواتاتك تقرع عليهم. ولفتي خواتاتك يخدموا عليك يا الشماته، بما انك ما احترمتيش خواتاتك وبنات ولاد خواتاتك، بما انك كتقول العسرة اجي يا عسره وديري يا عسره وانا مع عسره وانا مع عسره. ولاد سميرة 4، ولاد سميرة 4، شنو غتقول قدامهم؟ شنو غتقول قدامهم؟ باش غتجاوبهم؟ ولاد سعاد دوك الجوج الوليدات اللي لايحهم ليك بوكريشه، شنو غتقول قدامهم؟ راني خرجت نضرب في خواتاتي اللي هما الامهات ديالكم اللي كيخدموا عليكم كيصرفوا عليكم كيجيبوها من جبين عرقهم. كون كانوا خواتاتك لاصيانات، كون كانوا خواتاتك بنات التروطوار، كون كانوا خواتاتك تيخرجوا الزناقي وتيبيعوا شرفهم، ما غتقدرش تخرج تهضر، ما غتهضرش عليهم بهذيك الطريقة. بما انك لقيتيهم محترمات وشريفات عفيفات وكيخدموا بعرق كتافهم، ومنهم المراة منهم الراجل، وقادين بولادهم وكيصرفوا على ولادهم، راك خرجتي كضرب فيهم. دير بحالهم انت راجل، دير بحالهم انت راجل، خدم على ولادك ووكل ولادك من عرق كتافك ماشي من عرق خواتاتك. ما تعولش على خواتاتك يعطيوك، وملي ما بغاوش يعطيوك خرجتي كضرب فيهم البارح. شحال عطاوك الاخرين؟ شحال عطاوك؟ شحال عطاو ديك سحت الليل ديال مرتك اللي كتواصل معاهم من تحت لتحت وكتحرشك عليهم، كتحرشك على خواتاتك، هي اللي كتطلعك تحرشك على خواتاتك، لانك ماشي راجل وما عندكش حس ديال الرجولة. فبلا ما تبقى تخرج تمتم علينا، راه جملة مفيدة ما كتقولهاش، راك غير كتمتم، كتجيبها ملاوطه من هنا وتعاودها من هنا وتخرج تهضر. خلي عندك شوية النفس وشوية الكرامة ودافع على خواتاتك، راهم تحقروا، راهم حقروهم الشميت، راهم حقروهم هذوك اللي سميتيهم انت رجال، راهم حقروا لك خواتاتك ولاحوا لك خواتاتك بولادهم، وجالسين كيجرجروا لك خواتاتك في المحاكم بولادهم وما صارفينش عليهم حتى الريال. خواتاتك اللي كيخدموا ويردموا بالليل وبالنهار باش كيوكلوا ولادهم، هي الشماته. تحياتي لكم خوتي خواتاتي، عجبكم الفيديو عطيونا like، اشتراك، تعليق، بارطاجيو الفيديو. سمحوا لينا لاننا هادشي اللي كنشوفوا فيه لا اله الا محمد رسول الله. السلام عليكم خوتي.